انت عملتها ازاي دي ايه كده؟ ده؟ ايه ده رايك يا ايه ده؟ ابويا؟ ايه ده؟ ايه ده؟ انت عملتها ازاي كده؟ بص يا ابويا، احول لك اي ازازه من دول اللون اللي انت تختاره. يا راجل بجد. ايوه انا عايزه. اي لون انت عايزه. طب اعمل لي ازازه ازرق. ازرق؟ اه. طب هتدفع كام؟ 200 جنيه يا عم. طب هات 200 جنيه يا عم. اه يا عيني. 200 جنيه؟ اعملها ازرق. أزرق. ازرق تيجي بالقلم. اديني بالقلم. اعملها ازرق. طب هات ال 200 جنيه. طب تعملها الاول. طب هات ال 200. طب احنا لا. فين انك هتديني؟ والله لا اديها لك. ازرق. ازرق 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 ايه؟ دي ازرق. اه ازرق والله. ايه في ايه يا ابويا؟ ازرق. هات 200 جنيه بقى بعد اذنك. ازرق. هات 200 جنيه خليك جدع. دي أزرق؟ اه دي ازرق. امال دي ايه بقول برتقالي؟ لك يا باشا، قول يا عم. اللي بالاخضر. اخضر؟ انت مش هتدفع، انت عيان انت. اخضر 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 صلي على النبي. اخضر على اسد السلام. حاجه لله. حاجه لله. جنيه يا عم.